السلام عليكم. هذه mini villa للبيع في دار التونسي على طريق فاس في مدينة مراكش، في واحد الإقامة مغلقة وهادئة. الفيلا مساحتها 208 ديال المتر مربع، وفيها 3 ديال الغرف وصالون ومطبخ و3 ديال الحمامات وبالكون وسطح. بالنسبة للثمن المطلوب فهو 125 مليون، فهذا ثمن جد مناسب مقارنة مع الموقع والمساحة. احنا دابا كما كتلاحظوا في ال rez-de-chaussée، وال rez-de-chaussée فيه واحد الصالون كبير كما لاحظتوا، وهذا الحمام هذا، وفيه هاد la cour هادي اللي مغطيه كما كتلاحظوا كبيرة. ومن la cour كندخلوا المطبخ، فالمطبخ فهو كبير وفيه الزليج حتى السقف وانيق. نمشيو نشوفو دابا الطبق الاول. كما كتلاحظوا فالارضيه الزليج من النوع الممتاز، والطبق الارضي فيه الغرف وجوج ديال الحمامات، وهذا البالكون هذا المطل على الشارع اللي كاين فيه هاد الفيلا. لاحظوا معايا المساحة ديال هاد البالكون. هنا كاينه الغرفة الاولى كما كتلاحظوا، حتى النوافذ راهما كبار وفيهم les rideaux وهما بالالومنيوم. هنا الحمام الثاني، وكيقولنا ف هاد ال mini villa فيها 3 ديال الحمامات، هذا فيه الدوش. هنا الغرفة الثانية، فالفيلا باقا نقية. وهنا كاين الحمام الثالث اللي فيه ال baignoire. هذه هي la chambre parentale، وهذه فيها بلاكار في الحيط كما كتلاحظوا. فهاد الفيلا قلنا هاد ال mini villa كاينه في دار التونسي على طريق فاس في مدينة مراكش. ونمشيو دابا نشوفوا السطح. هنا كاين واحد البلاصة ديال فين تحط la machine à laver، وهذا هو السطح. السطح تبارك الله كبير، فنتمنى ان هذه الفيلا نالت الاعجاب ديالكم. تواصلوا معنا على الرقم الهاتفي اللي غادي يبان لكم في الشاشة، والى فيديو قادم ان شاء الله.